عمل المرأة بالبيت عيب وعار، والمرأة ما مخلوقة حتى تشتغل بالبيت. بعض اللي يردون يخربون الأسرة الحقيقية ويبدلوها إلى شيء آخر. شنو دا يسوون؟ خطير. يخلون بذهن المرأة أن عمل المرأة بالبيت عيب وعار، والمرأة ما مخلوقة حتى تشتغل بالبيت. هي مو خدامة إلك بالبيت. يعني ينطون انطباع للمرأة أنه البيت فد عمل مو نبيل، يعني ولا مهم ولا أساسي. يعني أنت ما أدري هسه احنا حتى والله اتركنا من هالتنظير هذا. تعال للواقع العمل. أنا أحب أكون كلش واقعي من الواقع حتى الحكي يصير واضح، مو تنظير مثاليات غير قابلة للتلامس. تطبيق عملي بالحياة. تعال لحياتنا الطبيعية. نعم. احنا إذا نريد نمدح واحد شو نقول عنه؟ نقول ابن بيت، تربية بيت. صح. وآخر إذا نريد نذمه نقول ابن بيت يو ابن شارع. هسه بهاي التعبير. نعم. اي بالتعبير يعني ابن خارج بيت. نعم. مو ابن بيت. هو اصلا يعني البيت يعني صناعه. البيت صناعه اصلا. هذا الرجل يصنع البيت. اذا كان البيت حسن واهل البيت متحملين مسؤوليتهم بالبيت، يطلع هذا الرجل يعني يخليه رجل صالح، والمراه هم تخرج من هذا البيت تكون صالحه. واذا البيت ما تم تحمل المسؤوليه فيه، عاده ما الامر يكون عكسيا. صحيح ولا؟ نعم. البيت هو أصل الإنسان.